محطة المترو؟ فين محطة المترو؟ عايزة أروح للمطار. عايزة أروح للمطار. الحجز باسمي. الحجز باسمي. عندكم أوضة فاضية؟ عندكم أوضة فاضية؟ ممكن أشوف القايمة؟ ممكن أشوف القايمة؟ أنا نباتية. أنا نباتية. الحساب من فضلك. الحساب من فضلك. ممكن تديني الفاتورة؟ ممكن تديني الفاتورة؟ ضيعت جواز سفري. ضيعت جواز سفري. محتاجة مساعدة. محتاجة مساعدة.